حلو. قصيدة شعرية. طبعا مناسبة هذه القصيدة كانت في يوم القوات المسلحة. ما شاء الله عليك. بعنوان بواسل الوطن. رحت تشاركين معهم. أيوة. جميل. كان بحضور رئيس الأركان وعدة وزراء. ما شاء الله. بواسل الوطن. يا رجال عمان، يا رجال عمان، يا الحصن الحصين، يا الدروع الواقفة بوجه العدا، يا النشامة، يا البواسل، يا العرين، يا أسود الأرض في كل المدى، باسمه الواحد، باسمه الواحد أببدا واستعين، خالق نمشي على دربه هدى. جيت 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 وافخر بالجنود المخلصين، من تسوم أرواحها لجله فدا. سيد السلطان، سيد السلطان، سيد السلطان، علمت السنين كيف تمشي بحب عن درب الردى، واثمرت أرضك، واثمرت أرضك بها المجد الرصين، من سنة 70 لين إنه غدا. كل قلب، كل قلب بغيبتك نبضه حزين، وكل وردة ما لها ريحة وندى، ودامت جنودك، ودامت جنودك على ساس متين، تحرسك مولاي من شر العداء. ابشري قواتنا، ابشري قواتنا، ابشري قواتنا، دنيا ودين، مالك إلا النصر لهب النداء. انتم سناد الوطن، ايد وعين وقدها وقدود، اذا الواجب بدا اجتمعنا، اجتمعنا نحتفل ونرد دين، خبرنا الشجعان حراس وصدا. ندعي الله، ندعي الله، ندعي الله يرد كيد العابثين، دام طير العز في بلادي شدا. افخري يا عمان، افخري يا عمان، افخري يا عمان بالعهد الثمين، هيبتك والله ما ضاعت سدى. يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سارة، يعطيك العافية. الله يعافيك.